كما تشوفوا الاجواء تاع اليوم اجواء اخويه، اجواء بزاف شابه. الحراشي ولات خاوتي باذن الله طلع هذا العام وعندنا équipe شابه وستناونا خاوتي. نتمنى له طلعه ونتمنى له يريح دائما في البوديوم، وان شاء الله ندو شوية القاب خاوتي. ورانا هنا خاوتي، الله يحفظكم خاوتي، الله يحفظكم. تعال. عنابة حراشية عنابة حراشية. اليوم جينا نحيوا ذكرى تأسيس مدينة الحراش الفريق الإسلامي. راكم تشوفوا هذا الجمهور جا اليوم باش يحيي ويبين باللي عنده قاعدة جماهيرية كبيرة. احنا نقولوا للسلطات العليا تمد لنا ملعب نيلسون مانديلا، نيلسون مانديلا، وان شاء الله هذا العام طلعه. Bon الحمد لله، اليوم راح نحتفلوا باللي ب l'anniversaire تاع اتحاد الحراش، واتحاد الحراش فريق كبير، وان شاء الله نطلعوا هذا العام و l'équipe تمشي مليح وما نديروش عليهم الضغط بزاف، وربي يوفق ان شاء الله. ان شاء الله يعطونا شركة قبل، راك فاهمني كيفاه، parce que sponsor ما عندنا، راك فاهم، و l'équipe تمشي مليح. الحراش تقعد الحراش هكذا خاوتنا، العام هذه طلعه، راكم تشوفوا دراري صغار الدنيا كاع فرحانين، وتحيا الحراش، وحنا اصحاب الصفراء 58 ولاية، نتمنى الحراش ان شاء الله كيما راه ان شاء الله نطلعوا طلعه حراشيه، ولازم الدعم خاوتي. الحراش مدرسه، الحراش تاع بالون خرجت لي جوا الحراش، المدرسة هذه لازم تبان، خاطر الحراش تاع première division ماشي تاع deuxième division، وتحيا الحراش. منور منور.